السلام عليكم بنات، نهاركم مبروك ان شاء الله. مرحبا بكم البنات في لا فيديو ديال اليوم. الوصفه اللي غادي نتقاسم معكم البنات هي وصفه عباره عن مضاد حيوي طبيعي لعلاج السعال او الكحه الناشفه. البنات كنعرفوا بان في هذا الوقت ديال البرد كنا كنعانيو من الكحبه، الا ما عانيناش حنا كيعانيو وليداتنا. الوصفه اللي غادي نتقاسم معكم البنات مجربه مني شخصيا. المكونات ديالها كيف ما كتشوفوا، حبه وحده ديال البصله حمراء وحبه وحده ديال اللفت، وكنزيدوا بطبيعه الحال مكونات اخرى. هاد المكونات ولا هاد المشروب هو اللي كيدعم لنا المناعه في الجسم وكيقضي لنا على الكحه نهائيا. مرحبا بكم البنات في لا فيديو. باش تعرفوا المكونات ديال الوصفه كنتمنى البنات تبارطاجيو لا فيديو باش تعم الفائده، لانها وصفه فعاله وناجحه البنات. من مده ديال 3 ايام، 3 ايام الاولى كتمشي الكحبه، ما كتبقاش البروده عندك في الصدر، ما كتبقاش ديك الحساسيه ديال البروده. البنات هاد الوصفه مجربه، انا خديتها عن سيده اللي هي كداومها وخديتها لمده ديال اسبوع، ما شاء الله ما بقاتش عندنا الكحبه في الدار، ما كايناش الكحبه. باي باي الكحبه البنات. كنتمنى البنات تشاركوا في القناه، مرحبا بكم في القناه، تشاركوا وفعلوا زر الاشتراك باش توصلوا دائما بالجديد ديال الوصفات. الوصفات اللي كنتقاسم معكم البنات مجربه وصادقه وناجحه. كتعجبني شي وصفه كنحطها لكم في القناه. شجعوني البنات، شجعوني باللايكات وبالبارطاج ديال لا فيديو. بسم الله على بركه الله. غادي نبداو البنات الوصفه. المكونات ديال الوصفه ديالنا مكونات سهله. حبه ديال البصله الحمراء. البصله الحمراء البنات مفيده بزاف للجسم، كتدعم جهاز المناعه، كترفع جهاز المناعه البنات. ما كتبقاش اللي ضربتك الشمس كطيحي او لا ضربك البرد دغيا كطيحي. البصله وضبوا عليها البنات، واخا تدخلوها غير بحال في لي صالاد. الا ما قدرتوش البنات ديروها بهذه الطريقه اللي غنتقاسم معكم. الماء ديالها مفيد بزاف للقصبه الهوائيه ديال الصدر ديالنا. خديت 2 حبات ديال البصله الحمراء وخديت 2 حبات ديال اللفت البيضاء البنات. اللفته البنات حتى هي مفيده بزاف للصدر، لاننا كنشوفوا بان بزاف ديال السيرويات ديال البرد اللي كيتداروا من المكونات اللي حاط لنا ربي ما شاء الله في هذا المكون ديال اللفت. اللفت غير هو بوحدو هكذاك مسلوق في شويه بحال صوبه في شويه ديال الماء بهذا الوراق ديالو البنات، ونطحنوها ونشربوها. والله الا كتسخن لينا الصدر وكتقضي لنا على البروده اللي بالنسبه للناس اللي كيخرجوا الصباح بكري. واظبوا على مشروبات اللي هي سخونه في هذا البرد، شي حاجه اللي هي سخونه بحال هكا غير من الخضر اللي هي طبيعيه. انا هنا نقيت 2 حبات ديال البصله الحمراء و2 حبات ديال اللفت، وخديت حتى الورق ديال اللفت. الورق ديال اللفت مفيدين بزاف البنات، لانهم كيتركزوا فيها فيتامينات ومواد اللي كتعطينا كتقضي لنا على الجراثيم ديال البروده. خديت 2 حبات ديال اللفت والوريقات ديالهم، وخديت 2 حبات ديال البصله غنديرهم في هذه الاله هذه باش نطحنها. مازال غادي نزيد مكون اخر اللي هو كيرفع لينا حتى هو المناعه ما كيخليش البروده عندنا في الصدر. الزعتر عندي البنات هنا وريقات ديال الزعتر. انا حطيت لكم هاد المعلومات على الزعتر لانه فعال في علاج الربو، الالتهابات البنات ديال الصدر، يساعد على الرفع من المناعه حتى هو. غير وريقات ديال الزعتر. انا كان عندي هنا خضر هكاك باش ما حكيته وحطيته مع المكونات، وغادي نطحنهم البنات. كيبغيو شويه ديال الخاطر، كطحني شويه بشويه شويه حتى كنخرجوا للعصاره اللي هي الماء، يعني داك السائل اللي كيعطينا هذا الخليط ديال اللفت البيضاء والورق ديال اللفت والبصله الحمراء ووريقات ديال الزعتر. كنعرفوا البنات بان هاد المكونات والله الا مكونات قويه، كتعطينا واحد العلاج فعال وكتنقي لنا الصدر ديالنا. شوفوا هي الطريقه، انا غير كنقرب لكم الكاميرا انها تنيلت مزيان المكونات ديالي. هنا انا راه غير سرعت لكم لا فيديو، ما خدات معايا تقريبا واحد 5 دقائق. كنطحن ندور ونعاود نخلط، نهبط شويه بمعلقه ونعاود نطحنها البنات صافي. وكنحصلوا على هذا الخليط اللي هو خليط روعه. داكشي اللي كيبقى فوق الستايه ما كنلوحوش البنات، كنديروه بحال هكا، نديرو به الصبه او لا، لانها مكونات كلها مفيده. ما نتخلصوش منها لانها مفيده. حنا غناخذوا البنات حاجتنا غير في داك الماء او لا العصاره اللي غادي يتصفى لينا لتحت. هذيك العصاره هي باش غادي نصبوا سيرو ديالنا ديال البرد، سيرو ديال البرد عن جد البنات، سيرو ديال الكحه اللي كيعالج لنا البروده ديال الصدر، الكحه الناشفه البنات، بالخصوص الوليدات اللي كنعياو ما نشريو السيرويات وما كاين والو. كناخذوا السيرويات وكنضربوا سيمانه او اكثر وباقا الكحه كيكحكحوا البنات. هذه الوصفه والله الا وصفه
سهله والمكونات ديالها سهله، ولكن هذا الفوائد ديالها فوائد كثيره، بالخصوص الا داومنا عليها حتى الشهر، لانها الا ما نفعتنا ما غاديش تضرنا. البنات هنا حبسي لا فيديو، ديري اللايك باش تشجعوني على اعطاء ونتقاسم معكم وصفات اكثر، لانها وصفات طبيعيه ما غاديش تضرنا، بالعكس هي كلها منفعه. هذاك اللي صفينا، هاد العصاره اللي حصرنا عليها البنات، هي اللي غادي نديرو في قريعه اللي غتكون من طبيعه الحال معقمه، مغسوله مزيان ومعقمه. جاتني انا يلا عمرت هاد القريعه. هاد القياس البنات انا دوزت به تقريبا واحد 5 ايام او 6 ايام، ماشي سيمانه، لان شربته كنشربو حتى 3 المرات 4 المرات في النهار. كناخذوا البنات واحد القياس ديال 2 معالق كبار من هاد العصاره، هذا من هاد الماء اللي صفينا، كنديروه في كاس ديال الماء دافي، وكنزيدوا عليه معلقه صغيره ديال عسل، تكون طبيعي، تكون شي حاجه اللي هي طبيعيه، وكنشربوها البنات وبالصحه والراحه.